بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صاحب السمو الملكي الأمير خالد الفيصل بن عبد العزيز، أصحاب السمو، أصحاب السعادة والفضيلة، حفلنا الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشعر وردتنا البيضاء التي تملأ حقول حياتنا، ورغيفنا الساخن الذي نلتهمه كلما جاعت مشاعرنا، وزلزالنا الدافئ الذي يركض تحت جلودنا ليخلف وراءه القمح والعطر والورد والأقمار والأحجار الكريمة والعصافير الربيعية وأحلام العذارى. وفي هذا المساء الأبهوي الجميل يطل علينا شاعر حمل مصباحه الشعري منذ ثلث قرن بحثاً عن دروب الحياة المخضلة بالبوح الإنساني والممتلئة بعذوبة المشاعر. في شعره عمق حي ومدلول فاعل يفضي إلى عالمه الشعري ويكثف بناءه التعبيري بعيداً عن الانقطاع المعرفي. حلمه يأخذ شكل الأرض، فهو يزيح الرماد عن وهج الروح مما يثير الوجدان ويستدعي الظلال الغاربة في النفس البشرية. جاء في زمن التصحر الشعري والتسطيح المتهالك، فدخل في مغامرة عنيفة مع اللغة دون أن يضحي بالجذر التاريخي والذاكرة الشعرية، فالتحم مع اللغة في نسيج متفرد يهدف أو بهدف الوصول إلى مناطق جديدة لم تشرق عليها الشمس. ولم تكن تلك التجربة حدساً تجريبياً، فقد كان منطقياً مع نفسه في إطار ثقافة تشبعت بالأبعاد التاريخية والثقافية الشاملة، عندما تصغي إلى لغته بكونيتها وجسارتها وقوتها ونبضها، تحتويك بغنائيتها ونضجها ورقيها ومترادفاتها وتوليدها واشتقاقها. أسهم في تطوير حركة التنمية الشعرية وإغناء شخصية المتلقي، فلديه وعي متزايد بالانتماء والقدرة على مواكبة حركة التطور الإنساني، مولع بالانغمار في اللغة وتفجير طاقتها الداخلية والدخول في دفئها الخفي لتؤدي وظيفتها الفنية، مما يحقق قدراً كبيراً من الثراء الموسيقي والإيقاعي الفاتن بعيداً عن توتر العبارة وخشونتها. والقارئ والسامع لشعره يلمس ذلك البناء اللغوي المبهر والصافي كصباح مشمس بعد ليلة ماطرة. فقصيدته لها وظيفة هامة في تأجيج الهاجس الداخلي واستفزاز المشاعر الخافية والخفية والمهملة في مكان قصي من التجربة الوجدانية، لكي ترقى إلى النشوة الجمالية والانتشاء بالحياة والإحساس بها إحساساً معافى. يستوعب غناها العذب وتشعب دلالاتها، يتداخل فيها الحزن الممض والأمل العميق والفرح الأخضر والغد المسافر نحو الشمس. رسمتي للهوى بسمة بتشرق في ظلام الأمس، وقلتي لي مراكبنا بتوصل لو موان الشمس. أتخيل عندما يغني هذا الشاعر الذي سيمثل أمامكم بعد قليل، يرتجف سعف النخيل ويستيقظ العشب النائم في أحداق المساء، وتخرج الغابات حافية تركض في السهول والأودية والبيد البعيدة، ويذوب الثلج عن وجه البحيرات، وتغرق الشوارع بالأضواء، وتهتز القناديل في الساحات العامة، وتموج السنابل في ليالي عرسها، ويوقظ أحلام المدينة، وتركض الفراشات وأسراب الحمام. عندما أقرأ قصيدة لبدر بن عبد المحسن، ينسل من أمامي نهر الإيقاع
والنعناع وماء الياسمين، وتتساقط حبات القمح من عيون القصيدة، وأتحول إلى عصفور مسافر في رئة الريح. صوته الشعري يهمي كعروق الضباب، ويورك كالندى في صمت المواسم، ويرتمي كالزهر على شرفات النهار، ويزرع الحكايا في ليل الصحاري. الأمير بدر بن عبد المحسن عندما تسمعه فأنت بين حالات كثيرة، إما أن تتحول إلى غابة مشتعلة في جبل من الثلج، وإما أن تتحول إلى طفل يلهو على شاطئ الحقيقة، وإما أن تصبح نهراً ينبع من جبل مسحور. عند باب شعره خط المحبون أسماءهم، ورسموا الفجر على ثياب المصابيح، وتفتحوا كالزيتون على أسوار مدينتهم، وطاروا كالعصافير فوق منازل قلوبهم. بدر بن عبد المحسن عندما يقرع رؤوس الكلمات تنهض الوردة من يباسها، وتتراقص أوراق الخريف، ونسمع موسيقى الريح، ويذوب نسغ الأشجار من شفة الأطفال كدفء مرافي أمنسية. عندما كتب للوطن استنهض الأرض فينا لكي نحرث الصبح وتشرق الشمس، فرائحة الأرض ملء ثيابه، وكل البلاد تنبض في وريده، وكل القرى سدرة في حقول إبداعه، لا يسقط في ألم النواح، بل يتسلل إلى أبواب المطر، فيغسل فينا القلوب، ويملأ بالضوء أعيننا والأمل والحلم والأطفال المبهجين. واصلت قصيدته الشعرية صعودها وغناءها وشجنها وتمردها على القوالب الجاهزة، فتخلصت من الترهل والزوائد والاهتراء الذي أصاب القصيدة في فترات سابقة. نحن مشدودون بحبل سري لما يقوله هذا الشاعر، فقصيدته ابنة ميراثها وابنة مستقبلها، وقصيدته سنبلة مثمرة في خريف الكلام، وفاتنة ألقت ضفائرها فوق شمس القرى وجذوع البروق. فبدر بن عبد المحسن لم يتوقف عن إطلاق أقماره الشعرية على الليل وأزهاره على العطر، فما اجتمعت وردتان على أول القلب إلا وكان شذا الوردتين، وما اجتمع عاشقان على أول الحب إلا وكان نجوى العاشقين. إنه فرح متساقط من عروة القلب، رغم مرايا الحزن التي أبصرتها في صوته، ورعشة الألم التي قرأتها في حرير كلامه عندما قال أمس لواحد من أصدقائه: لم يعد هناك ما يغري. قالها بدر بن عبد المحسن، وهنا أحسست بجفاف الينابيع في صدري، وملح الشواطئ في حلقي، وانتحار النجوم في عيوني، فقد كانت عبارته تلك كريح المساء التي تعصف بك على غرة، وهي أشد ما تكون عنفاً وبرودةً، بل هي صرخة بلا فم وجمرة غضا، نثرها بدر بن عبد المحسن على آخر تراب الأرض، فما أقسى حزن الشعراء. ولكن هذا المساء وحضور البدر يبدد وحشة تلك العبارة وقسوة ذلك الإحساس، وها هو البدر يطل عليكم، بدر الكلمة، بدر الشعر، وليلكم شمس. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صاحب السمو الملك الأمير خالد الفيصل، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. للمرة الثانية ألتقي مع أخواني وأبناء وطني في الجنوب في أمسية شعرية، وللمرة الثانية يشرفني أخي الأمير خالد الفيصل بأن يدعوني لإقامة هذه الأمسية. بين ذراعي وتحت أهداب قصيدته الفاتنة أبهى، وكأنه يريد لأبهى
الشعر كله بعد أن وهبها أجمل الشعر، ووهبها ما هو أغلى من ذلك، زهرة شبابه وجل جهده وتفانيه، إلى أن أصبحت من أجمل قصائده. لن أقول أننا نجلب التمر للحساء حين نلقي القصائد أمام جمع يتنفس الشعر ويراه ويسمعه في الجبل والوديان وزخارف المباني العسيرية، وفي حضور شاعر فذ عبقري العذوبة مثل خالد الفيصل. لن أقول أننا نجلب التمر للأحساء حين نلقي القصائد أمام جمع يتنفس الشعر ويراه ويسمعه في الجبل والوديان وزخارف المباني العسيرية وفي حضور شاعر فذ عبقري العذوبة مثل خالد الفيصل. فالتمر يجب أن يجلب للأحساء لو أردنا أن نعرف جودته. إنما أقول أن جل ثمر أشجاري في هذا الموسم هو من نصيب عمل شرفني مولاي ولي العهد المعظم القيام به. وهو كتابة مسرحية شعرية بمناسبة الذكرى المئوية لدخول جلالة الملك عبد العزيز رحمه الله الرياض، والتي ستقام في الجنادرية الموسم القادم. وفي الحقيقة لولا أن أخي الكبير الأمير خالد الفيصل هو الداعي، وأبها هي المكان، وأهل أبها هم المعازيب، لربما اعتذرت، يعني لربما اعتذرت عن تلبية هذه الدعوة. لذلك أرجو أن تعذروني، فالجديد قليل، إنما سأحاول أن تكون هذه الرمسية جيدة قدر الإمكان، ونساهم بجهد المتواضع في نشاط أبها السياحي العظيم، وأرجو أن أوفق في ذلك. تبسم لين غطتها السماء شمس وسحاب وديم، وتلطف لين ما باح الجبل ورده ونسناسه، تحت كتفه جبال أبها وجبهة سيدي في الغيم، ولكن ما بقى طفل وشايب ما لثم راسه. تبسم لين غطتها السماء شمس وسحاب وديم، وتلطف لين ما باح الجبل ورده ونسناسه، تحت كتفه جبال أبها وجبهة سيدي في الغيم، ولكن ما بقى طفل وشايب ما لثم راسه. سمعته في القلوب أجمل نشيد ساحر الترنيم، ولمحته في العيون اللي هدبها السود حراسه ابتسامة عن حروف المدح والتبجيل والتعظيم، وتواضع لين صاروا الناس هم نبضه وأنفاسه، ابتسامة عن حروف المدح والتبجيل والتعظيم، تواضع لين صاروا الناس هم نبضه وأنفاسه. سراتبها رعاك الله بذلتي غاية التكريم، وعطاك الحب من قلب كريم بنزف إحساسه قبل لا يمد لك شمس الرخاء والنور والتعليم، عطاك العدل والصدق الذي هو ضين براسه. تمايلتيه يا غصن السدر وانسلحذر يا ريم، عجز راع اتفق والمعتدي لا ياصلك فاسه، أنا من ناس مس ترابهم في شرعهم تحريم. أنا من ناس مس ترابهم في شرعهم تحريم، وعلى أسمى المبادئ ما نخوض في هرج وسياسة، أنا من ناس عبد الله بلا زود ولا تفخيم. أنا من ناس عبد الله بلا زود ولا تفخيم، وفخر السيف نصله ما علي من تبره وماسة، نسلم أمرنا لله وغيره ما له التسليم، كيان من كتاب الله بنى جدرانه وساسة، وهناك الوصل أبو بندر هناك العزم والتصميم. نسلم أمرنا لله
وغيره ما لحد تسليم كيان من كتاب الله بنى جدرانه وساسه، هناك الوصل ابو بندر، وهناك العزم والتصميم على نهضة جنوب المملكة يا صانع عراسه، هناك الغيث عبد الله ربيع راحل ومقيم، كثر ما بل شعرك خاطري واخضر بقرطاسك. يطيح جفن الليل، يطيح جفن الليل وهز كتفه، نجم يفز وباقي الليل مطفي، وحاكي الجدران عن مثل غرفة ما تشبه الجدران ويطول وصفي، وتثاوب الجدران واظهر الشرفة تحت السماء وسكر الباب خلفي، ريح تهب وتسكن العظم رجفه، وتموت ريح وتسكن أوراق نزفي، ليت الشوارع تجمع اثنين صدفة لصار شباك المواعيد مجفي، الحب واجد مير الأقدار خلفه، والأرض واجد لكن العزم منفي، واللي أعرفه راح ماني بعرفه ولا ظن يذكرني، إلى قبلت مقفي ما هو حبيبي مورد القلب حتفه، وله حبيبي يفرح بوقت ضعفي، مثل فيافي تشرب أمطار وطفة وتصب لمع بروقها وسط طرفي، يا طاري الغدران والعمر رشفة مع قلها، يا ليتها يوم تصفي مرا ثمرها الليل وأمر قطفة، يا الحنظل اللي صرت أذوقه بكفي هذا وتو الليل ما راح نصفه، يا ليل بعض اللي ضاع بعد قليل بعض اللي مضى نوكي، مر ثمر هالليل ومر قطفه، يا الحنظل اللي صرت اذوقه بكفي هذا وتو الليل ما راح نصفه، يا ليل بعض اللي مضى منك يكفي. اللي طعني بين الاضلاع ودمه هذاك ندلي ونعمين فارس، اللي طعني بين الاضلاع ودمه هذاك ندلي ونعمين فارس، من ينطح الوقت الردي قلبه اعمى، كم عامر خلاه فالقاع دارس، يا بنت مالي قلب بل حب يرمى، كفي سهام الفاترات النواعس، الما عيوني واظهريني منلمى، انا غريق الدمع والريق يابس ضميان، من مثلي من الناس يضمى وانا على احلى الينابيع حارس، والله يا لولا المعيون يظهريني من الماء، انا غريق الدمع والريق يابس ضميان، من مثلي من الناس يضمى وانا على احلى الينابيع حارس، والله يا لولا فية عيون سلمى، ما اشوف كل الناس ضاحك وعابس، من طابلي بالنور ماني بظلمة، ومن جادري بالغيث ماني بحابس. لو هو غضب بيحت ما ضم جوفي، لو هو غضب بيحت ما ضم جوفي، من الغثا واظهرت عقب العقل جهل، ولو هو ألم ما طال عندك وقوفي، ولا جيت بسمع قصة الذيب والحمل، ولو هو ندم كسرت باقي سيوفي على دروب الوصل، ومفارق الشمل صوت العظام اللي تحطم حروفي، ما به كلام تنطقه شفتي سهل، إن جيت أمش الدمع تبكي كفوفي، وإن جيت أقول الشهد يوذيني النحل، الحمل ما هو اللي تشيله كتوفي، الموت لا صارت كتوفي هي الحمل، ومن قال باكر ومن قال باكر قلت باكر احتوفي، والباقي ينشد عنه ضرابة الرمل. في الواقع عشان بس محاولة اني اطرح شيء جديد، يعني هذه اغنية عند الأستاذ عبد الله بدريس لوجوده. قول انت عيونك والعتيم
انت عيونك والعتيم سبحان رب خالقه. قصيده الشاعر قديم عاشق وما حد صدقه، ومن كثر ما غبتي عليه جمع قصيده وشقق. انت عيونك سالفه سمعتها ليله سفر، واثنين مروا بعاصفه وضيعوا نجمه وقمر، ومن يومها كثر الظلام بين السحاب وبارقه. انت عيونك هالمدى بحر وطيور مهاجره، تركت في شطه صدى صوت تشقق اخره، ليتك سمعتي صرختي بالحيل كانت صادقه. انت عيونك نجمتين ضين ورا ضين يعود، ويا دوب غابوا ليلتين خلوا شموس الكون سود. رحتي ولا ظنك تجين، وين الوعد ينفارقه. انت عيونك والعتيم سبحان رب خالقه، قصيده الشاعر قديم عاشق وما حد صدقه، ومن كثر ما غبتي عليه جمع قصيده وشكله. لا حدود لها. حان الوقت لبرنامج المفضل أحرف وكلمات. الرحلة من النقطة ألف إلى النقطة باء. صحيح، غير معقول. الحرف السري لهذا اليوم هو مصطلحات وعبر. فتح الكتاب ليدرس في مشاهد تمثيلية، فقرات وألعاب، حتى يكون التدريس مسلي. المناهل يوميا ما عدا السبت، الرابعة والنصف مساء، على ذكريات. السلام عليكم. الصيف محبب من النفوس، ما في شك ان في فصل الصيف تتكثف الانشطه. يصعب جدا ان تجد مثل هذه المناظر ومثل هذه الظروف في اي مكان اخر من العالم. الصيف والناس، السبت 3 مساء، على ذكريات. خدود الرمل، خدود الرمل بشت بالحياة من حبة الهملول، وأنا تحت المطر ما بل غير دموعي يردوني. خدود الرمل بشت بالحياة من حبة الهملول، وأنا تحت المطر ما بل غير دموعي يردوني. ومر العشق فقدام السحاب المقفيات حجول، رحل فصل الربيع وما درت به زهرة جنوني. سألتك لين ما جف النصيب وانشق للغرمول شفاة من هجير الصيف، والعربان ملوني. سألتك لين ما شاب الكحل في حاجر العطبول وطلقها الحنين بله همل في غفلة عيوني. سألتك لحظة بيضر حبيب وحاجب مفلول وصدق يعتق بها من ندم من عضة سنوني. سألتك لحظة بيضة حبيب وحاجب مفلول وصدق يعتق بها من ندم من عضة سنوني. أنا المنثور فوق البيت تجمعني تعب والحول، وتسأل عرقي اليابس متى عافتني يغصوني. تكلم طال صبري في انتظار المر والمعسول، تكلم لين يخدعني يقيني وتصدق ظنوني. حبيبي شالوا عيوني هلي والراحلين حمول، وقفوا ما بقاني غير قلبي داخل جفوني. ألا يا الله كان اللي مضالي يشبه المجهول، تيسر لي عدو ما عليه أشباه مظنوني. غدا يشبهني في الساعة عبث هالعقرب المشغول، أعد اللي رحل بي وإن وقفت بيرحل بدوني. في الليالي الوضح
في الليالي الوضح والعتيم الصبح لاح لي وجه الرياض في مرايا السحب، كفها فلة جديلة من حروف وقصة الحنة طويلة في الكفوف، من ندى عطر الخوف لين صحاها في ثيابك يا الفليلة والهبوب. في الليالي الوضح والعتيم الصبح لاح لي وجه الرياض في مرايا السحب، كفها فلة جديلة من حروف وقصة الحنة طويلة في الكفوف، من ندى عطر الرفوف لين صحاها في ثيابك يا الفليلة والهبوب. انثرينا يا هبوب النعاس والحلم، ألف غصن من اليباس فز لجلك وانثنى، اكسر الأوهام كاس وان عشقتيني أنا، ما أبي من الناس ناس ما علينا، لو طربنا وانتشينا آه ما رق الرياض تالي الليل، أنا لو أبي خدتها بيدها المسيرة. يا نصيبي من الصور والرسائل، من كل شمس قايمة ومن كل ظل مايل، يا مكاني من البيوت ومن الصحاري اللي غربت فكري قبايل، أقبلي مثل ديم مثل نار في هشيم، من غصون الضي من ليل الغضا وبين ما خلى النخيل من الفضاء وما نسى الغيم، أقبلي يا زهوري من الربيع وطل وجهي من الشتاء ومثل صوتي من الهبوب. وين أحب الليلة وين؟ وين أحب وين هي؟ مرفعي طرقة الشيلة عن سديم عن شموس وكوكب وهاج، وجرحيني بنصل طرف سادر وحجاج، شققيني يا الهبوب العارضية، شققيني يا الهبوب العارضية لين أغني الهوى ما هو خطية، ما علينا لو طربنا وانتشينا آه ما رق الرياض تالي الليل، أنا لو أبي خدتها بيده ومشينا. مدري الزمان اللي زبد ثم عربد ولعبت بك مواجه معاليق وحجاج، أو في الحبيب اللي نزح عنك وابعد ولك حاجة تنبه وانت ما قلت محتاج. مدري الزمان اللي زبد ثم عربد ولعبت بك مواجه معاليق وحجاج، أو الحبيب اللي نزح عنك وابعد ولك حاجة تنبه وانت ما قلت محتاج، أو في الجسد لا بد يعرق ويبرد، دور روحك لحظة الضعف مخراج يا ضارب الصخر، بذراع نجرد بين بياض العظمة ما فاض هداج. مدري الزمان اللي زبد ثم عربد ولعبت بك مواجه معاليق وحجاجة، وهو الحبيب اللي نزح عنك وابعد ولك حاجة تنبه وانت ما قلت محتاج، وهو الجسد لابد يعرق ويبرد، دور روحك لحظة الضعف مخراج يا ضارب في الصخر، بذراع نجرد بين بياض العظم ما فاض هداج، ويا ضايع في غابة الحبر الأسود ضاع العمر ما جبت حرفين من عاج، أشعلت جمر واحرقك لين رمد واليوم تبني حوله ضلوعك سياج، ارخى الستاير ما بقى كود مشهد كهل كفيف يشعل الغير اسراج. في دربكم يا راحلين المناكيف تالي ليال القيض واول خريفه، ردوا سلامه للقلوب المواليف على الوليف اللي نشد عن وليفه، ردوه لعذوق النخيل المهانيف، وعلى القصور اللي وادي حنيفة. في دربكم يا راحلين المناكيف تالي ليال القيض والخريفة، ردوا سلامه للقلوب المواليف على الوليف اللي نشد عن وليفه، ردوه لعذوق النخيل المهانيف، وعلى القصور اللي بوادي حنيفة، دار لها في القلب عشق وتكاليف، يا على العين ما هوتها كفيفة، عشنا وشبنا وتعبتنا المشاريف، والمرقب العالي هبوبة عنيفة، يا واردين البير كف المغاريف، اللي بقى دمع هماج ذريفة، والله لو دمي يغيث الملاهيف قطعت عرقي لين يصفي
نزيفه يحظ من لا عرف منه ولا شيف مطاب يحمد وانت ردى كيف حنا ورثنا العز عظم وغضاريف لا ما ورثنا العز تاج قطيفه. يطري عليها الوله يطري عليها الوله واطري على باله يا مرحبا لا ضوى خلي على بابي هجيت حد بضلوع ونوخ جماله لجله بكت دمعتي ولجله ضحك نابي كل ما تبسم لمحت النور فاماله ولا تجهم سترت السقو بثيابي وكل ما شكى من عنا همه وغرباله أقول لعل به جرح من أسبابي طال الحكي ما لقيت الوصل وصاله لاني حبيبه ولا هو أقرب أصحابي ناديت يومك حزين وحالتك حالة أصبر الهمك وأنا ناديت يومك حزين وحالتك حالة أصبر الهمك وأنا بصبر على ما بي لو الشجر له نصيب في بارد ظلاله ما حرق القيض جفني وانفه دابي أقوم بجبال ولا قيم في سفح أقوم بجبال ولا قيم في سفح لو أطعم ولحمي العوج المخالد يا بنت ما به ذنب يصعب على الصفح كود الهوان وعيش سحنة فعال أقوم بجبال ولا قيم في سفح لو أطعم ولحمي العوج المخالب يا بنت ما به ذنب يصعب على الصفح كود الهوان وعيش سحم الثعالب لا والذي كرم جديلك عن النفح العز ما هو بين شاري وجالب الله خلقنا تلفح وجيهنا لفح الرسمايب في عزيز المطالب سوى رضينا أو طفح كيلنا طفح عض النواجد طبع والطبع غالب أرفع جروحك عن صال الخناجر أرفع جروحك عن صال الخناجر نسف نرفع جروحك عن صال الخناجر نسفك عزيز ومثلك النجم لا طاح ولا تنحني للريح والذل فاجر والخوف ما هو عدل والغبن ذباح أرفع جروحك عن صال الخناجر نزفك عزيز ومثلك النجم لا طاح لا تنحني للريح والذل فاجر والخوف ما هو عدل والغبن ذباح ما دام لك عن خفضة الهام زاجر أما انكسر ولا تعداك الأرياح ما انتهى بعشب نابت وسط حاجر ولا انتهى شراع التيه والوقت ملاح أنت الذي باسمك تضيق الحناجر لو انطقوا بك همس سمعوا بك صياح تقفي وكن الحرف للحرف هاجر وتقبل وقلب الصخر للشعر بواح لا مر ما صبحك عبات الدياجر ثم انتهض ما شعب النور مصباح ارفع جروحك عن تراب الخناجر نسفك عزيز ومثلك النجم لا طاح ليلي مثل ليلك أو همومنا غير ليلي مثل ليلك أو همومنا غير قلي صباحك مشرقة مع صباحي يلي السماء عندك نجومة نواوير ومن الفرح عجعج سناها وفاحي وأنا نجومي في الغداري مسامير على السماء دقت بكل النواحي جاك الظلام وجوك ربع مساير وجاني الظلام وكل ما حب راحي علمي بنور الشمس وقت المعادير قال الوداع وقلت دربك سماحي كان الألم غيما في دمعي مزابير وكان الندم سيل في خدي بطاحي تقول خل الهم واكفخ كما الطير عطني سنها يا أخوك والوي جناح
ما ادري طول عمره انا كانه ماراثون كان بس لو اقطع هل بحديث او شيء او كان ودي طبعا اتكلم عن ثلث هالقرن اللي اتكلم عنها اعتقد انه كثير يعني انا يمكن ليش في الشعر يمكن 25 سنه انا لما جيت هنا كان في السبعينات عند الامير خالد الفيصل اتذكر كان نضطر ان نركب جيوب علشان نوصل يعني الخميس ولا السوداء طبيعي عادي بيلها معاناه لنوصل هذيك الايام هذا كان في حوالي يمكن 71 72 اعتقد والله في السبعينات لان اتذكر انه كنت اكتب ذيك الايام ظهر ليله كانت الفرقة انما من الطبيعي يعني انه يمكن احنا حظنا كبير انه احنا جيل خرجنا وقدامنا اساتذه يعني وفي الواقع يمكن انا ما ودي القي محاضره هنا انما كان في نفسي اقول على الشعر اللي احنا نعرفه لان الشعر تغير الان بشكل او باخر الشعر اللي عرفناه واللي خلانا نكتبه في يوم من الايام انه كنا نسمعه من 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 نخبه ولما نكتبه انا كتبت الشعر يمكن حوالي 4-5 سنين بدون ما اقول الشعر يعني ما اخبر به احد واعرف شعراء وشوي يعني بدون تسميه يعني كتبوا شعر جيد ولا احد يعرفه يعني عنهم اي شيء بمجرد انه كان في تردد الان ما شاء الله يعني ف يعني يجب ذكر انه كان الامير عبد الله الفيصل الامير سعود محمد الامير محمد سدير الله يرحمه للويحان لناس الامير يعني لناس يمكن ما حصرهم الان يعني فضل كبير في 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 اللي استطعنا ان احنا نسويه يعني اشكركم على مده هالراحه بس لان أبيك في كلمة أبيك في كلمة لو هي خطأ تغفر لي الزلة وردتك ضامن ونعز وصلك فقطع بالي أبيك في كلمة لو هي خطأ تغفر لي الزلة وردتك ضامن ونعز وصلك فقطع حبالي أحبك ذا ترى أول كلامي وآخره كله ولكن مش يضر اليوم لو تدري عن أحوالي وخذ ما جاز لك من هالحكي واللي تبي خله أنا لا قلت ما في خاطري والله ما بالي ولا للعاشق جروحه ومن ما يتبع ظله أمانة يا شعاع الشمس لا تغضب من ظلالي وتقدر تطوي الدرب البعيد وتقدر تفله ولكن صعب تمنع في الهوى صبري وترحالي وتقدر تغمد السيف الرهيف وتقدر تسله ولكن عند خلاق البرية علم لا جالي متى عمرك سمعت بعاشق قد مات من غلة متى عمرك سمعت بعاشق قد مات من غلة هذاك الحاسد وراعي الهوى تتلفها لا مالي حبيبي من يعزك في الهوى ما تقدر تدله ترى قربك يزيدك بالغلاء ونعكتني غالي مرحبا صحت يا الجافي العيوف يا من الروح تعشق أو تعيف أنت لقبلت طارت هالحروف وامتلت سدرة أنفاسي ضفيف ينضح القلب عشقك بل كفوف رعشة الحانق الراج الضعيف في حنايا الصدر في الحنايا مثل ضربة كفوف عرضة الحرب فاليوم المخيف سيدي يوم شاقتني الحتوف وفي عيونك مثل حد الرهيف
فسخ سيدي يوم شاقتني الحتوف وفي عيونك مثل حدر رهيب فز دمي يبي لثم السيوف وخفت لوذ النواعس بالنزيف. لو غدا الحلم سيف من رماد وعظم الأيام من صخر وجليد حالف الأقهرك يا ذا السواد واذبحك بين دمي والوريد فارس العشق لجاه الهجاد من همومه كابدها وحيد يطعن الليل بجفون أسهاد يطرح الفجر بحبال القصيد فارس لعتلى سرج العناد أسكن الرمح في صدر البعيد هي لا تلبس عيونك إحداد كحلها ما سوى الفرق أكيد أنا لو مت موتي لك حصاد ألف موسم مضى والف جديد يغرس الرمح في قلبي جماد ثم ينبت على نفس ثم ينبت على نزفي جريد تتعب الأرض ما صرنا بعاد يا هث الياس ما صرنا عبيد. شوك منابت هالورق لا تمسك احذر قصيدي لا يجرح انا ملك شوك منابت هالورق لا تمسه احذر قصيدي لا يجرح انا ملك شوك منابت هالورق لا تمسه احذر قصيدي لا يجرح انا ملك ورمل قصيدي هالك من يعسه وش لك بصحرا من دخر رملها هلك حبلي طويل ونادر اللي يمسه وانتهي شدك من عمس خاطرك سلك دور كلام يعجبك ما تحسه حكي خروجك منه يشبه مداخلك وانت الحضيض شوك منابت هالورق لا تمسه احذر قصيدي لا يجرح انا ملك ورمل قصيدي هالك من يعسه وش لك بصحرة من دخل رملها هلك حبلي طويل ونادر اللي يمسه وانتهي شدك من عمس خاطرك سلك دور كلام يعجبك ما تحسه حكي خروجك منه يشبه مداخلك وانت الحضيض وكل هم تدسه مثل المرض لابد في يوم يقتلك. لو كان في كفي رميته بكفك يفداك ما في الحب من صادق الحب تحبني يعلني بعد ضعفك قلبي جراد باد ما حصل العشق لو كان في كفي رميته بكفك يفداك ما في الحب من صادق الحب تحبني يعلني بعد ضعفك قلبي جراد باد ما حصل العشق قريت وجهي في غدير بطرفك أوراق صفرة نسيت حروفها الكتب أنا قديم الهم وانفعل عطفك أما الهوى يا سيدي مركبه صعب يا ليت لي صهوة جواد وخطفك للشمس لنجوم المجرات للشهب تحبني وأقول من زود لطفك شكرا صدقت وألف شكرا على الكل. صياح الباب يكفي لا ظهرت وقت مصياحي لك الله لو تبي نصرخ حبيبي لا تهج الباب صياح الباب يكفي لا ظهرت وقت مصياحي لك الله لو تبي نصرخ حبيبي لا تهج الباب ولو باقي عتب لا ترحم همومي وأفراحي عيوني لك مرايا لو تبي وافتح ضلوع كتاب إلى ما تلحكي ما عاد ينفع ضحكي ونواحي يقولون الذي كاره يلاقي للفراق أسباب رخيص الحب يا مغل الكلام وكل ما راحي رخيص وش بقى من هالهوى غير الهوى الكذاب حبيبي والوداع نعاس نجم والجف صاحي وأحلام الرماد ولفتة تملى الدروب غياب أمانة لو عشقت في يوم غيري تذكر جراحي ولا تترك حبيبك ما بقى للعاشقين عتاب مفارق والذي خليك لحظة بطي مصباحي
تعرّى الدمع ساعدني ألبسها بس. تعرّى الدمع ساعدني ألبسها الظلام فيها. لا تدعك القلب، لا تدعك القلب ترجي يظهر المارد ويقول لبيك شوق القلب وجنونه. قنديلك اللي انطفى ليل الشتا البارد سيام عنده وفيت وتوك تخونه. لا تدعك القلب ترجي يظهر المارد ويقول لبيك شوق القلب وجنونه. قنديلك اللي انطفى ليل الشتا البارد سيام عنده وفيت او توك تخونه. ترجل الفارس اللي لجله الطارد يا زين شلفاك ملت تطعن طعونه. كل ما حداك الظما جيت الظما وارد كنك تعافى القراح وتشرب عيونه. الياس سيف، الياس سيف على رقاب الامل جارد وكل بلس، الياس سيف على رقاب الامل جارد وكل بسمه في ديون الدمع مرهونه. مصادفك في طريقك بالي الشارد قل له يموت الهوى بعيش انا بدونه. يمكن بعض الأخوة يبون دائما يلوموني على القصائد الحديثة أو النفس الحديثة أو قصائد التفعيلة، فاسمحوا لي أقول واحدة منها يمكن ما تعجب أكثر الأخوان بس يمكن أخوان ما. يقول: تجلس عجوز في أول السوق بين الشبابيك وتبيع السوالف وأغصان المساويك. تجلس عجوز في أول السوق بين الشبابيك وتبيع السوالف وأغصان المساويك وما يخالف لو باعت الحكي. الحكي غالي هالأيام، مريتها قبل كلام وقلت يا خالة أنا نسوني الناس زعلت ولذكروني الناس زعلت. صمتي حروفي مذعت أنا نسوني الناس زعلت ولذكروني الناس زعلت. صمتي وحروفي انبعثرة وقلبي مرايا مكسرة. ضحكت وقالت لو عدلت سلمت قلبه حنجرة. ما عطيتها فلوس على هذا العتب ما ريحتني من التعب. قمت على عيوني غباش مدت المسواك الجديد عييت وقالت لي بلاش. إن كانت سنودك نضاف حطها في جيبك يا ولدي يجلي محانيك الرحاف من كل إحساس الردي. أنا لا نيب لا شاكي ولا عاتب كفاني شطون. هواك اللي نثرته لا تعجب لينكسر كاسه. ترى ما يذبح العاشق مثل دمع بكته عيون على موت الامل واللي يحبه هو سبب ياسه. انا لاني بلا شاكي ولا عاتب كفاني شطون. هواك اللي نثرته لا تعجب لينكسر كاسه. ترى ما يذبح العاشق مثل دمع بكته عيون على موت الامل واللي يحبه هو سبب ياسه. حبيبي ما خبرت الدمع يرقى وجنه المشطون. دليل الدمع لا بدي تحدر لو رفع راسه بقالي عزتي يلي على اللي ما سواها تمون. وظنك ما سمعت بعاشق قلبه عصى وداسه. انا الحطاب في قاع انجرت مابه شمع وغصون حدها البرد والليل الطويل وشب في فاسه. كل ما كتبت ابها نشت فوق الاوراق سحابة وابتل في الصدر معلوق. كل ما كتبت بها نشت فوق الأوراق سحابة وابتل في الصدر معلوق. أخيل بين أصابعي نوض براق وكن القلم ينبت لها غصون وعروق. شقت ثياب الليل عن جلد الأشفاق لبانني معنى ولا زانت طروق. ضاع القصيد وما بقى غير الأشواق وأحلى الشعر ما يكتب الشوق. في الشوق انخالب الشاعر فانا جيت عشاق وكل عاشق الا بت ما يطلب حقوق. يا سودة ابها خاشري كل شعاق كبد السما لا شك للديلي بموق ان كان ابو بندر على الوصل سباق.
وكان أبو بندر على الوصل سباق لي الفخر إني من الشيخ مسبوك لقلك عسير أزعلت خلاني فراك جيتك ودونك أشهب القاع مشقوق لديرة خدانها مثل الأفاق أطرافها وديان وجبال وعروق وحد ما بين أثرابها دين وأخلاق وفرق شمل عدوانها كفر وعقوق. كثر النهار اشتاق وانتي بعيدة إلينا أشوفك كثر ما تنبت أشجار مثل الرمال أحس روحي وحيدة إلى أجدبة عامين ما طاحت أمطار طال السهر والليل ينزف وريدة في صدري هموم وهواجيس وأسرار كل الحروف المبطية والجديدة تطري علي لا شك في شوقي أحتار قبل الورق وانتي في بالي قصيدة وبعد الورق ضيعتنا كل الأشعار. هذا القصيدة في سيدي صاحب سمو الملك الأمير سلطان بن عبد العزيز. للحب صوت على صوت الهوى غالب والصدق يبقى وينسى العاشق أوهامه. للحب صوت على صوت الهوى غالب والصدق يبقى وينسى العاشق أوهامه. واليوم عن كل وصف خاطري طايب ما حرك الشعر لا وجنه ولا شامه قد ودعتنا القوافي وجهها شاحب ومريت باقي قصيدي يطوي خيامه. وش هيضك يا الحنين الجارف الغاصب من رجع لشاعرك سحره وإلهامه. يا ساكن القلب بعدك يا ساكن القلب بعدك للوله جالب في القلب سلطان ربي يسعد أيامه. يا ساكن القلب بعدك للوله جالب في القلب سلطان ربي يسعد أيامه. لا بأس يا شيخنا يا الوالد الصاحب يا من عطانا وذخر صبره وآلامه. ترى الوطن سيدي من له شهر غايب سافرت من خيل نجد ونسمة تهامة والناس بك سيدي قلب عشق ذايب. يا أشرف العشق من هو يجحد هيامة. وقف الزمن سيدي كنا الزمن هايب في غيبتك لا يسير ومنت قدامه. وهذا الضحى سيدي في مفرق الشايب يطلبك نور أن يشعف نظرة أيتامة. أما أنا سيدي من القدم عايب عذروب مثلي ترى بعده عن أحمامه. يلا دخيلك حشا ما جيك أنا تايب وروح ما تنجي المخطي من آثامة. لو سيدي نايب ما له ترى نايب في العطف ولا بها من يرفع الهامة. اسمحوا لي أن أختم أنا بقصيدة يمكن كملت آخر بيتين فيها قبل يعني قبل ربع ساعة. وهذا على فكرة ما هي مقدرة يعني إنما بس لأن بدي إنه أطلع على الإخوان يعني شيء جديد ولا كان بدي إنه أنا أترفق عليها شوية. كل أرض تشيلك يا ثقيل الحمول وكل وقت كريم برضى وزع. كل أرض تشيلك يا ثقيل الحمول وكل وقت كريم برضى وزع. وين ما رحت تلقى لك حبيب وعذول وين ما كنت تلقى مثل ياسك أمل. لا تحسب المسافر من يسوق الرحول من وقف دون قصده عاجز ما رحل. الليالي خوات مير منه الذلول والحوادث عشاير مير وين الفحل. راقب الوقت واغنم فرصتك مهبول لن تساكن بوادي ولن تراقي جبل. يا طريق الترجي والوله والنحول والله اني مشيتك لين حد الثمل ما لقيت فصولي الغير قبري وصول ولا عرفت في حياتي مثل زود الجهل. اكثر القلب مولع بالطمع والفضول وباقي القلب ذايب في الهوى والغزل. اطلب الله وتلقى للمصاعب حلول واذكر الله تلقى لك حبيب واهل.
وأنا شاكر مقدر شاكر على الحضور الكبير، وأتمنى إن شاء الله أنه ما خيبت آمالكم يعني في هالأمسية، وأتمنى إن شاء الله أنه نلتقي دائما. شكرا جزيلا.